فاست لون لو مستني التطبيق الجديد اللي نزل عشان تاخد منه كارت، فبقول لك فاست لون تطبيق لسه محمله 1001 طازة، ممكن يسرق بياناتك بمنتهى السهولة. عندك تحت سوبر كاش وسوبر لون. تطبيق هنا بيديك لحد 29,000 جنيه و800، ومش عارف اشمعنى المبلغ ده. كل المطلوب منك يا معلم ان انت هتسجل معلوماتك الشخصية وجهات الاتصال بتاعت حضرتك والصورة السيلفي الجميلة وصورة البطاقة ومعلومات المصرفية سواء فودافون كاش او غيره. وبعد كده تطلب المبلغ لحد 29,000 جنيه. كل اللي هيدولك طبعا وانت عارف هيديك 300 جنيه ويقولك سددهم لي 550 جنيه. يا اما ويا اما دي بقى على حسب التطبيق وعلى حسب الناس اللي قاعدة على التطبيق. لو ناس جامدة شوية هتلاقيهم بيهددوك بالصور والفيديوهات. لو في ناس محترمة شوية هتلاقيهم بيتصلوا بجهات الاتصال بتوعك وبيقولوا لك ان انت اسمكم محطوط كضامن للاستاذ فلان الفلاني عشان واخد قرض مننا ومش عايز يسدد او متعثر في السداد ويا ريت تخليه يسدد. يا اما اسمكم هيجي في المحضر وهيترفع للنيابة، والكلام ده كله يدوش اي حد ويوجع دماغ اي حد. فيتصل بيك جري يقول لك الحقنا يا احمد، سدد يا عم اللي عليك. كل ده عشان 300 جنيه تدفعهم 550 جنيه. ويا بقى لو كانت بنت محترمة ووقعت في تطبيق زي ده التطبيقات ديت هتندم وتكره نفسها. لو ما كنتوش تعرفوا المعلومات دي كلها اديكم عرفتوا قبل ما تقعوا، وتكتبوا لي في التعليقات وتبقوا تقولوا نعمل ايه نعمل ايه. انا ما بعرفش تعملوا ايه بعد ما تخشوا الخية، انا اقدر احذرك قبل ما تخش الخية. لو ما كنتش تعرف المعلومات دي كلها وعرفتها مني، شير ولايك وسبسكرايب، وحذر غيرك من تطبيقات القروض الشخصية في مصر.